في مَيّة بتغلي على النار هننزل فيها بعود من القرفة، كام عود من القرنفل، وكام ورقة من اليانسون النجمة، ممكن ينسون حبّة عادي. بعد كده هننزل بقطع من الزنجبيل الفريش، ممكن بودر، نغطّي عليهم لحد أمّا يغلوا ويتعتقوا. بعد كده ننزل بكام ورقة من النعناع الأخضر، ممكن نستغنى عن أي مكون من المكونات حسب المتوفر عندِك. طبعًا بعد ما يغلوا بقى نصُبّوهم كده في الكوباية أو المَج على معلقة من حبة البركة، ونحلي بمعلقة من العسل، والعسل أكبر مضاد حيوي طبيعي، وحبة البركة مذكورة في القرآن سنة عن الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. والقرنفل طارد للبلغم ومهدي للكحة، والزنجبيل طبعا يقاوم فيروسات الجهاز التنفسي، واليانسون مهدي ويخفف من التوتر.